الزول في اللون أو كذا كنت تمقولن ذي الوقتاقي السلام من المسيح في اللون. المسيح مدي حيا ناد مدي فانين المذنس ذوقي السلام يكسلم في لسنيسن السلام لهنا تيلي في اللون لهنا تيلي في يلي وندي سمح سيسن ذي الوقتاقي لهنا سيدي ربات تيلي في ثمورثنا اون بارتيكولي ذي الوقتاقي وإذا دونيتك تنجمع سيخامن دونيتك ثارقاقي زات تسواحتاقي لهنا غمون سوار لهنا سيدي ربي افيالي ون افيالي وثدي سمح سيسن ذي الوقتاقي ذو أولا سيدي ربي يقارد ينادي المسيح ذي الإنجيل أن يوحنا إخفويس 10 تصدر 28 يهضر فيذ يومنا نيس نعود في الطفران نعود سمح سيسن يقارد أسنفكا ثوذارث دايم يرنا اور نقرنا يقارد ثيغان يجري فاسني ويلان يجري فاسني ويثلام يوان اور زميرة نيكس يجري فاسنيس المسيح يقارد وين يومنا نيسي يوان اور زمير اثني اثي كس يجري فاسني يوان اور زمير كي كس نغا كميدي كس يجري فاسن المسيح اكن تبغو ثلاث سوايع اذ تيديرض افاياكي فغير الشناياكي انسلم ثوذارثنا اسنجي ثوذارثنا انسلم يغفراننا انسلم ايناك الا نتوذارثنا ايناك غدي الزينه نسلم جري فاسنيس خاطر نتسدي قارن كثيد النيغ ذو قوالكي يوان وري زمير اغي كسي جري فاسنيس ذو المسيح ثدينان ذو الوعدينس اسنيني سلم ثار وحثيو ثوذارثيو مرة جري فاسنيش امين هاليلويا. سلم ثار وحثي وثوذارثي ومرة جاري فسني شبابنا الرحمن مقرث الحملاش أباب العفو ورشي يوفي غلهنا ذو استعفو سلم صار وحسي ثوذرثي ومرة شاري فسني شبابنا الرحمن نقرث الحناناش أباب العفو ورشي يوفي غلهنا تستعفو سلم وصار وحسي ثوذرثي ومرة جاري فسني شبابنا الرحمن نقرث الحنانا شباب العفو ورشي يوفي غلهنا تستعفو سلم صار وحسي ثوذرثي ومرة جاري فسني شبابنا الرحمن نقرص الحناناش أباب العفو ورشي يوفي غلهنا تستعفو سلم غفر وحسي ثوذرثي ومرة شاري فسني شبابنا الرحمن نقرث الحناناش أباب العفو ورشي يوفي غلهنا تستعفو شد العنصار تولرت ذلهنا رحمة شايلو ورث فنانا وقرث الحملاش أباب السلاش يلبذك نحماد نسالي القيمة قرث الحملاش أباب السلاش
لبذاك نحمد نسالي القيمة فلاكي تكلا أباب تكذيب داول عنايا شوفي غثا داري لا ماني وذكاك يلا سقو بريدي جاري فسنيك تطفض ثلاثي فلاكي تكلا هذا بنت شديد أول عناياك تطفض ثلاثي لا ماني وذكاك يلا سقو بريدي جاري فسنيك تطفض ثلاثي كتشي بالعنصار تودرت بالهنا رحمة شايلو ورث في النار وقرث لحمالك هباب السلاك يلبذك نحمد نسالي القيمة بقرث لحمالك هباب السلاك يلبذك نحمد نسالي القيمة نقرث لحمالك هباب السلاك يلبذك نحمد نسالي القيمة. امين هللويا. تنمير ثباب ربحني نفرح مش تنمير يسوع المسيح يميد شتشي ذا مكسل عادي يميد ذرثنا غير فسني كيث الله يونور الزمير غديك سيهري فسني صحيت في الوعدينك صحيت في ذرثن دايم ميدا تفكير صحيت في فوسي كان زمارك تيرين في الله أفتو وسرينك يسوع المسيح صحيت ميت فكير ذرثينك في لنا كتشي لنا ذا مكسل عادي ستيدت تسبرت ذرثيك في الله السوما غداين المسيح إذا غد شوفها السوما غداين يغدوغ السوما غداين المسيح نحمدك نشكرك تكرر ذاك اني صحيت يمي داكشي غير كان تودرت غير كان لهنا غدي كان دي طمانينك يسوع المسيح لهنا غير غد تاكل ما تشام لهنا غير تمد الدنيس يكتشيني وحدك العظيم هذا الشان تنمير يسوع المسيح. هاليلويا هاليلويا هاليلويا. السوما غداين غدي يشوفها يسوع المسيح يخلص في لنا السوما ونسعى ونزمير راه غسنيج اشحال تسوى السوما ياكي المسيح يخلص في لنا. امين هللويا. هو كنا الساعه غنسعو هو كنا نسا اني دير هنا ينس هو كنا الساعه غادي يفكر هنا سلموتي صغافو ميدايس حقو ينس سيكر الميتين فغاس شنو ياكي دي قارن السوما غداين. امين. السوما غلايان سيدا مني سيوزلان سويسي غادي فدان سيدنا عيسى يتوت يتوقها يموت غف صغار يوكناني دير يدسي لبدان السوما غلايان سيدا مني سيوزلان سويسي غادي فدان سيدنا عيسى يتوت يتوقها يموت غف صغار يوكناني دير يدسي لبدان
يوكناني ذي يدسي البدا معدن 3 أيام أزكي قيم ذينا يحيى المسيح بابا تذاب يغلد سيرا ما تزمر ثنطلع ثهود ثغلي وزدقرية الزمان عدم 3 أيام أزكي قيم ذينا يحيى المسيح بابا تذاب يغلد سيرا ما تزمر ثنطلع ثهود ثغلي يصدق ورية الزمان ثهود ثغلي يصدق ورية الزمان يوليسي جنوان يوكني موشان أغسلي هيجي ذيك سناني مديا وظلاوان ديو غلا غيدام العظيم سلك مال سنة نوالي يوليسي جنوان هيوكني موشان أغثني هيجي ذيك سناني مديا وظلاوان ديو غلا غيدام العظيم سلك مال سنة نوالي العظيم سلك مال سنة نوالي سسو ما غلايا سيدا منيسي يزلان سويسي غادي فدا سيدنا عيسى يتوت يتوقها يموت غف الصغار يوكناني ذير يدسي البدا سسو ما غلايا سسو ما غلايا سيدا منيسي يزلان سويسي غادي فدا سيدنا عيسى يتوت يتوقها يموت غف صغار يوكناني ذي يدسي البدا يوكناني ذي يدسي البدا يوكناني ذي يدسي البدا. امين. السوما غدايا يخلص يسوع المسيح في اليوم ديال يوث يوكلنا تسير ظهير فاسنيس يونور كي تكس هير فاسنيس. امين. يوكلنا تسعود ثدرثن دايم دقيس من يسوع المسيح كوني بارك سيدي ربي. امين. السلام على السادة فسواحت جرز لوقتاكي الحمدي سيدنا يسوع المسيح يجوكدنا طاس يجوكدنا سنفك اكثر بونشتاكي بغير اكون نشدا غادنا نود نقيم غادي نسليو ولا سيدي ربي ذكمي وقداشيس ولا سيدي ربي ذا ولا تثرث قيمة ديالنا كوني بارك سيدي ربي. امين. هزو في الاول ثمثن في ستماثين لهنا سيدنا يسوع المسيح في اليوم ديال اليوث لهنا ينسى تحرزوا لون النار ذي خممنا النار ذي جسم يسوع المسيح. اولا سيدي ربي فايق ندوكل يوسقي داغون تد نفرق نسالم غيليون ذيليون ذي البركه يا اليوم يقدوا اول سيدي ربي ابراهيم افافات الليمان يومن صرميو إذا يجي ثيران ذا حقين إبراهيم يومن صربيان ذا يجي ثيران ذا حقين السجيان وذقو السنة شحال جمذانن هدران دا فليمان هدران قارن هدران دا فرميو
تكن داك اليوم زعما ما كان السنن ربيع مي فغي غادي نيغ اسكو نؤمن باللي ربي لا ما الا نؤمن ربي لا نسمعت لنا هاتي الهوا شو نخدم مي فغاد سمكتي غوان سيدي ربي قردو لا الشواطن ومنن باللي ربي لا يرنا تسريين تاكواذن زران باللي ربي يلا لا معنى نكون اذا شوث اللي ماني نؤمن اسكو نتامن باللي ربي لا نغ نتامن ام كي يؤمن ابراهيم ايت مثلا في سمثينا الساقيا مرا نغارا كاكيا نغ تقسيط ابراهيم اما كني نسنيتك ستفاند نسنيت اما نوك هضران داف ابراهيم خاص ما الا مخلفنا نميس يقبو غادي يقدم ذا سفل ما الا نكيني ناخشيني ناخميني انا ريمنا على بلاصه ابراهيم ايماجينا الساقيا قوسانا كويكين لا اتصل الصوت نرمي تعقلوض ضربمي يقدي سولان اقدي سوت ركيني ميك او حيزني يا عزيز فلاك وين كان تحملض فكيتي دز اسفل بكنا ساقي تقسيط نهضر دا في ابراهيم نزرب لي ابراهيم سليمان يبو ميس يقدم ذا اسفل مي لحاله كيميران اسكو ابراهيم يسهل الحال ذا شو يوصلن ذا شو يزدف كان افوذ نغدا شو دي خلق انت الزمار ثقيل دخل ابراهيم يسويس يوصل هذا يروح هذا يقدم ميس ذا اسفل ذا كان اذا استقسيا ما الا يلي وانا ذي ريمانيس على بلاصه ابراهيم ادنا وري سهيلها مي تفرات قوال سيدي ربي غيتلا يقال قوال سيدي ربي ابراهيم يومن صرميا يومن امكي قال لي ما نقي قومن صرميا بغى غادي نغ اللي ما نومن صرميا بغى غادي نغ ربنا يقارد يسوع المسيح ذنك اذا حقو ان الميتين صرميت المعنس انك جو سوي لا ريزوركسيون اذن تاني اذا حقو ان الميتين ابراهيم ترى ادي نغتفر عبرانيا الكغفوس 11 يدي هضران غفيز يمنن غفيف حاليا الليمان يقرد اول سيدي ربي الكغفوس 11 تصدر في 17 سليمان ابراهيم يقدم ميس ما كنيتي يجرب سيدي ربي يقدم ميس وحيد وين كني غفيكز دي تسونف كالواز الور كي ربي يوازاس ابراهيم يناس بلي ميك هذه يلي ذا البركه ومن بعد يبض الوقت ندار بيان غاسي قارف كيتي تقدم يتيد ذا السفل تصدر في 18 هناك يضغى يند هاتن دا شو الوعدز اللي تنفكن يناس ذي اسحاق ارثيليا يكشيني الدريا ذي اسحاق اريلين ذي الشتلينك الدريان كذا تشوفوا كنندا ذي اسحاق ربي يسوى يسفد الوازين سكر ابراهيم ذي الدريانس ذي اسحاق بغيت تكميل مزدي سوث ربي وكنا يقدم ذا سفل سبق كان تصدر 19 ذا شو دقرا في ابراهيم انك يتخمم ابراهيم يتخمم اسكو كوني ذي الصبح ثقي اسكو نتخمم اسكو نسعى 8 كاع مشي كتسعى ابراهيم يتخمم داخل الناس يتخمم باللي ربي ذا الزماري قلا يزمار ولا غادي يحيوا الميتين اسكو من سوايا كاع ذي الصبح ثقي اسكو ربي يزمار غادي يحيوا الميتين يتكمل انك اوسي لو ريكوفراتير بار اون سورت دو ريزيركسيون انك سوايا كيا ابراهيم يومن باللي خاص ما الا يفكا يقدم ميسني ذا سفل لا معنى غاسي دياف سيون وذا من حقون الميتين زعما غادي نغايث مثلا في 30 ابراهيم ذي الوقت ينس ثوريا عاقله راه ويزرا راه ودي يدير راه غيندن الدار نكونيا لا معنى ذي الوقت ناس يتراجعوا حقو ان الميتين يومن ذواكي يضرب سويس نومن ذواكي يضرب كويكن السلام الساقيا ديال الصبحي ثقيا ان سيدنا يسوع المسيح غادي نيغ الساقيا اغفل نومذان ذي الموت باسكو هادشي ديرو تخدمو ضينك تخدمو من بعد ما راه مفضي من بعد إذا غفل يمذا المرام ثن نزرنا نغرا روحا يمذا نزرنا ذا شو غيثني يتراجون ارزداث سي بور سا تقيم د الموت ذا غفل امذا يتفد الدواء وتصل الامور لا معني زميرات ديال في الدواء الموت ورزميرات يصغلفها في الموت سي بور سا ميديوسا سيدنا يسوع المسيح يوكنا ذي يفك ايمانيس هذا يفك الجسينس هذا النظام نينس ذا السفل في الدمانه غنكونيا
فغي غادي غايت مثلا في سماثين تصويره ان اسحاق يقبل براهي يفك ذا سفل التصويره كان يا ربي غافات راه يفك نميس ذا سفل يوكن لا ما تيدير يوكن وينو كاريا من نسيس وريت متثر على معنى غادي يسعون ثدارث دايم كان يند المسيح انك ولاش زمرا سيد نغار ذي الانجيل ان يوحنا يخفوس 10 تصدر في 18 يند المسيح ولاش وين يزمرن اي كس ثدارثينو ولاش وين يزمرن اي كس ثدارثينو يهضروا ذنك اذا مكسا ذنك انك ولاش وين يزمرن اي كس ثدارثينو المعنى ستودارثينس يجري فاسني سيثلا ولا شوين يزمر ناس تكس ولا ذا الموت والزميرات تستغلب في اللاس فغادي نغيث مثلا في سماثينا شحال ثكال يمذنن غير ديانيا الوقت النيون الوقت المسيح قصدن دا ثنغن الانجيل يحكوا لنا فغان ثنغن لا معنى قال هو سيدي ربي المسيح يوث يعدى جالسا خاطر تسعة ناس وراضي دبيض يوث يعدى جالسا فغادي نغيث مثلا في سماثين ولا ذا الموت واستزمير راه واستغلف راه فلاس لا معنى سيدنا حنين يساد يفكات ذرثينس نتا يفكات انك كاين زمرا اتسرساغ لا معنى ماشي كان تيسرس انك داني زمرا غتيد الدماغ من المي يهوى اتيسرس من الميس يهوى وتدي الدم من الميس يهوى سي بور سا مثلا في السماثين يسعى غزال ما الا نفهم تمثال تاكيا نحكو ان الميتين كان دون مانيير بارتيكولير حكو سيدنا يسوع المسيح ميذ نتا يدي حيا ذا منزو جار وطاس بياض نظام يناد الانجيل يوحنا يخفوس 10 تصدر في 18 كهيدني المسيح يفكا ثدارثينس فغادي نغيث مثلا في السماثين مرة نغار عارفه قارن الانجيل تمثلت انه سمار سيدنا يسوع المسيح فغادي نغمي دوغالن العسكر سني يمذنوفن يتواسمرن عارفه ما ينستيفوس ما ينستزلمات العسكر وثنتن رزانس نثيك شرار غير باسكو فانتني الدور حاذ موثن خطر اما داكني الموت الصغلوف فلاسن الموت تستغلب فلاسن دونك تريزيستين لا معنى فغي غادي نيغ المسيح الموت تستغلب راه فلاس فغي غادي نيغ المسيح يختار ميم ساعات ذكاري في كتو دارتينس ينطق عروفه فاتنيا ستان ثنا روحي ويجري فاسنيك يسلم ثار وحتيس يفكا ثار وحتيس يتجادي الحقينس اما داك نادي نضد نتسان سلفغينس يصدم ار ثبورثن الموت يخشم ارو ربي الموت هي كيا ذفقن ديفقن الحملينس على الجهه ديال اليوم ديكنا فيا بولس يقرض ذي ثفرات سوى كورنثوس ثم زواروث يخفوس 15 1 كورنثيان 15 لو فيرسي 15 فيا يهضر انك دغا ما الا المسيح ود يحيي يرى سيجار الميتين انك فشرا جدا تفشير يو حارفيه ايت مثلا في 30 ما الا المسيح ود يحيي يرى سيجار الميتين اينك يكون نخدم يتي وحارفيه ولا هو ميت ولاش ديك الفايده خاطر ولاش شون الديانه راه غير سلكن ولاش شون راه غيرن نار سيدي ربي انا غير حقون سيدنا يسوع المسيح سيجار الميتين سويسي الصغلف يسويسي غدي فكا الساكيا يوكنا نستغلف ونيدير يثاس تنقد تمزور ذي الصدارين كيا فغي غادي نيغ اكيد يقار بولس ما الا المسيح ود يحيي يرى افشرن تفشير ايو حارفين ولا هو ميس ما الا نروح على الصدار تيس 15 يتكمل انك نيك هو ياكيا انك نغال ذي نيجان الكذب نغال نهدر ذي الفاطل اذ يغال معنا سينيد نقار وري سعيره تسفوث لما انا فغي غادي نغايث مثلا في السماثين اذا ما الحال يدي نظام اكشيني ثورة مكتزاد المسيح يحيى صافيا انت يموتنا 20 القرونيه ثم حكايتها نحقو الموت كود حقو المسيح تضرد 20 القرونيه دونك يديني ذيك الشيء ساكين اسكو ثوالات اسكو زرد مي فغي غادي المسيح يحيى ذكولينو اسما كنيت قبل المسيح يتيدير ذكولينو ياك شيني نا كيميني بيتيتر نزرا شغل كاع انا سيدي اسكو غاد صح اسكو الزمرض اسكو الزمرد يضروا ياكيا سوثر ربي سوثر اسي نسمع صح ملي غفريث عاوني فغيغ هاد عارضه الفنا نحقو سيجار الميتين يتكمل بولوس انك ماشي كانوا نسوغ على هذين كان نديريا ما نحمل سيدي ربي غير مي نشاهد دافاين نزرع افاين كويك نسعى طمانا دي صدار 17 انك ما الا المسيح
ورد يحيي يرى لمن النغضاغن إو حرفيا باسكو لمن يثكد قوين نسل أين نسل ذ قوال نسيد ربي ذ قوال يسوع المسيح ما إلى المسيح يساد يسحنا مضان ما إلى المسيح يساد يخدمين الهان يخدم الخير هرد قالوا يموت رانا خاص ما إلا يموت يحيي يرى لمن النغ إو حرفيا ولو ميس سي بور سا اشحال يدي هضر نقارن تكتفت نون توا حرف مي هي مثلا تيسمثين سويون ريزونابل ما الا كريت وحرفن هذا شارك سني مسيحي ذاك سن الموت نسيد نسن لا معنى الجان خاطر دينا غير ثلاث زمرت نسيد ربيع اذ وكيد المقصود نسيد ربيع تصدر 17 ما إلا المسيح يحيي راه لمن ناغي وحرفيا إن سيد ديجا صدر 14 زمر ما تغال مع غرس أسيد فم ما إلا نكمل صدر 18 إنك إذغا فيا ما إلا المسيح يحيي راه ويذ يموتن وقفل ديال المسيح أثناء نضاعن بغا غادي غايث مثلا في السماثين نهضروا دا في إبراهيم يومن صربيا مي بغا غاد فكا الطمانه ياكيا بلي إبراهيم يقيم يتصرجوا أسن السيدي ناس أسد كاري وليا وين كاين فيقول الصغل فارا الموت وين كنا راه يفكن تذرتي سار الموت من المسيح هو وتدي الدم المسيح هو لو كان المسيح يموت راه لو كان المسيح يحيي راه الباقيين ولاد لمن إبراهيم يغاليو حرفيا ولو ميت لا معنى لمن إبراهيم ينكما لندا ذي المسيح ذي حقو ينس سيكار الميتين امين ادسلك الصدارث 16 انك ميلا المسيح يحيي راه ميلا نكوني غساكي دي ثدر ثاكي كان ان سلام فغادي نكوني قلنا ذي مغفان ما نحمد سيدي رميو أرمينا كاكو كيتش كاكو كم أكو ديال يوان يومنن سيدنا يسوع المسيح يزكار ديجا كينا الموت هارث وثارث سوايا كيا نزمر نسعو طمانا ياكيا أم كان إيميون دكواسني نحقو سيدنا يسوع المسيح ميد يحيى دونك سي وين نروح نتاع روزكا قرب نتاع روزكا وفانت ثبورثني تواكسد أزكا زيلم ميكشمن تاع داخل الملك سيدي ربيع يفان دي ثلاوين يهضر سنت يقرا سنت اي غار استنذيمت غير الميتين وين كان يدرن ايت مثلا في السماثين شحال الساقي ما كان نتولي ما كان الصحن غتمتاث اما كنا الشغل غير خديمنا غصور دينا غا ما كنا يتمتاث نتولي ما كنا اسير منا غيتمتاث يزما الحال هات الحمله لنا غتمتاث عندنا نتناديا الحمله ذو سيرم ذو الهنا ذو الفرح عندي نتناديا فايك دفكي غافوذ ام دفكي غافوذ واكدي نيغ امشي كدينا الملك هكيا وتسنادي راه لهنينك ذو الحملينك وتسنادي راه الفرحينك وتسنادي راه الرزقينك غير الميتين لا معنى نذيث عرسيدي وين كان الا ندق هنوان وين كان يدي حيان وين كان سويسين زمر سنينيا هاكد بولوس انداث سناني كالموس انداث سناني كالموس انداث سيقستيني كالموس انداث زمرتي كالموس إمي المسيحنا يستغلب المسيح قام بالحقيقة قام يحياد يا ناس تيزت يحياد كوني فارك سيدي ربي لهنا سيدي ربي لهنا يسوع المسيح اتحرز ولو الناغ ذي خميم من الناغ ذي جسم يسوع المسيح اسكو نزمران كنو قراين هكا انا نرفدو لون الناغ انزال سنا سيدي ربي انا نرفدو لون الناغ سنا الصناد اين موت نديت القيتينو بتطر ذا سيرم بتطر ذا الشغل بتطر ذا تودرت نيالاس بتطر سيدي رولاسيون قرد سيدنا غير غار السناديض غير الميتين وين يدر سيدي ربي نفغاد نرفدو لوننا إمي زمر ضد الصدود فارما مكاد الصدود ذي كتاب إزكيال في يغسان يكون يوكنا د السحيوض فاربين كيموثن ديكنا او فاربين تظلان يوكنا د الصدود استزمرتنا روحي او فاربي وكنا ندايلا فشال او فاربي ثودرتنا ازيفا وكنا ندايلا لو ديزاسبوار او فاربي ازيفا وكنا فاربي لهنيني كتصفى مكان وكنا الفرح نيكنوان او فاربي وكنا الفرح نحقون سيجار الميتين او فاربي ذي حرزو لون النار ذي خمم من النار او فاربي تظليكن دون مانيير بارتيكوليير في السواعين ذا نتيذير او فاربي يمي كيتشي قران
الاحباء سو فاربي ذيك كي ميد دي ليميتو فاربي البحر نسوال نو فاربي دي السوا ثقيا يمكن ترضى حبا سو فاربي وطانكيا دي الظلم نو فاربي غاف ثلثه او فاربي خلق هاد الامور جديدا اسير ما جديد او فاربي عاوني مذانني وكنا نغني من غير يلهاني من غير فزن او فاربي نيك ويكن تزليكن يو كان تسوا ثقيا نديري تسوا ثقيا نمطيا اتلي تسوا فار بندرد من اللي زيم ذنن اندرثنا للزتي روحين وفارميا اندرد رزوض وفارمي مثوا ضوض يو كنا تجضي اليوني تسندين فلاك وفارميا كيدي مقر وفارمي مقر ديال امذان يال تروح وفارميا يتسندين فلاك ذي الوقت ثقين تصلي كاين ذك اسم يسوع المسيح امين.